2021. الله يبارك satinée ما شاء الله، عطاو 14 couplets. الله يبارك. كان femelle 21 وزوج les mâles 20 و femelle 20 زوج couplets. الله يبارك. رقم الهاتف ما عندهمش؟ كاين. شحال ال numéro تاع خويا؟ 0676 0676 88 88 32 44 32 44. مرحبا بكم، مهتم يتصل. واش من جهة؟ بازا. تيبازا. مرحبا، يعطيك الصحة حبيبي. السلام عليكم، صباح الخير. les faucromes rouges 1100 ال couplet. الله يبارك، 11000 دينار جزائري ال couplet les polychromes اليوم في السوق الحراش. داروا منا خوك 1100 ال couple. شمن عام؟ الله يبارك، 2021 كامل. 2021. les polychromes rouges هذايا. الله يبارك، يعطيك الصحة اخو. شحال ال numéro تاع خويا؟ 06 76 06 76 87 87 87 87 25 25. مهتم يتصل. qualité quantité. كاين سومة تاع ال gros يا اخي؟ كاين سومة ال gros. سومة ال gros وسومة ال détail 1100. مرحبا بكم، يعطيك الصحة اخو. الله يبارك. les gris ال Gloster 600000. الله يبارك. قلت لي كاين حبان رويش هنا في الوسط. هدايا. نروح نحكمو. هذه حبان رويش شحال دارت؟ 700. 700000. الله يبارك. وال Gloster 600000. les gris لازم نجبدوه. ولا البرودة عليه. اللي ما شراش يتنزه الحراش اليوم. لازم تدخل عندها هاوي الطيور ودير abonner، ماشي تكتب سوق الحراش يخرج لك هدايا. هذا هاوي الطيور السوق يدور ويجيب لك اخبار العصفور. حول. الله يبارك. ميلي gris ما شاء الله. او يحقر فيه الاخر. مازال ما ديماراش هذا. مازال ما ديماراش بركو يديماري سكتو ثاني. قبيح هذا ثاني. لاحقين جاد اخويا. عندك numéro التليفون؟ شحال ال numéro تاع خويا؟ 0782 0782 08 08 74 74 34 34. ميلي gris وميلي jaune. الله يبارك. واش من عام هادوما في زوج؟ عندهم عام واربع شهور. في زوج عام واربع شهور. خويا صباح الخير. الله يبارك. canari blanc dominant l'ordinaire. قلت لي شحال راهي l'ordinaire؟ شحال راهو؟ والايزابيل شحال راهو؟ 300 حتى 450. 300 حتى 450 الف. الله يبارك. وهنا واش عندك؟ كيف كيف؟ شحال راهو ال agate هذاك زعما par exemple ال agate هذاك؟ 350 550. الله يبارك. البرد الزوشة مغطي صح اخوه. femelle مربيه jeune 600,000 بال cage. 600,000 راوي liquidé ما راهش يبيع. الله يبارك. مربيه jeune هذا échantillon. طيب بدات تركب. الله يبارك. 600,000 راوي liquidé ماهوش يبيع. كاين السلعة هاي لي ما شاء الله. مرحبا مربيه jeune. الله يبارك. شوفي جبت 800. يدي يطربقوا في الهضرة، احنا ولا حاجتنا حرام على الناس. شوف هم ربي جام. ال mâle شحال راهو؟ 700,000. الله يبارك، ال mâle 700,000. ربي يجيبكم. وال femelle 380,000 هكذا. femelle 380,000. الحراش اليوم. gros bec cassenois. هادو les mâles زعما في زوج. mâle femelle. هادي هي femelle. Gros bec cassenois هذا. Cassenois يوي. العايش هذا قليل اللي يعرفوا له يا اخو. العايش هذا قليل اللي يعرف له. Déjà باش تحكموا ما يهبطش الارض هذا لازم الماء. لا نحكموا. Pinson exotique، pinson du nord مهاجر. شحال يدير pinson هذا تاع ال nord؟ شحال يدير هكذا pinson؟ مليون كوبلا مهاجر. وال pinson هذا المحلي؟ هذاك des arbres. نعم؟ ايه pinson des arbres بلا 250,000 كوبلا. ايه على بالي، بصح هذا اكثر ما يجي، هذا اكثر منه. هذا اللي يجي من اوروبا. في زوج بصح هذا ماشي هذا قليل يدخل حبات قلال. ماكش فاهمني، هذا ما يقعدش ما يستوطنش. هذا فين ما يستوطنش؟ هذا كاين في بلادنا بصح. هذا كاين الاخر bleu تاعنا. وين راهو هذا؟ طبعا هذا هذا ماشي الزرق هذا. صح صح صح. يعطيك الصحة اخو. Femelle مليح، شدو مليح. هو مليح هو مليح. لين والله يبارك. هو يعاود في البيع هذا ولا داه ليه؟ بصحتك خويا بصحتك. شبيه ولا لا؟ لا. والله يبارك. لينوت النينو الله يبارك. جبتو bec croisé هذاك. زيد لنا bec croisé هذاك. هذا فيه ال blanc. خلينا منه. Normal blanc هذا. Bec croisé تبيع فيه هذا؟ شحال هو يدير؟ 250. 250,000 bec croisé. الله يبارك. هذا يصور لك قال. هذا الاخضر oui لازم، هذا الاحمر. هذا شحال في عمره؟ عنده كاجا. الله يبارك. شحال تبيع فيه هذا؟ 250,000 ثاني. عطاو لك 100. سموني في هذا. شحال؟ الله يبارك. يعطيكم الصحة اخو. Sauvage 5 شهور كاجا. السلام عليكم. شحال طالب فيه خويا هذا؟ عطاو لي 700. عطاو 700 ان شاء الله. رقم الهاتف عنده؟ اخويا؟ الا حبيت رقم الهاتف. ايه معليش. واش واحد يسحق sauvage؟ 55 05 55 85 85 00 00 00 90. مرحبا بكم، مهتم يتصل. عطاو شحال؟ 700. عطاو 700. واش من جهة؟ الغاية. الغاية. مسموع الزوج. يعطيك الصحة اخو، بارك الله فيك. السلام عليكم. Couple ordinaire jaune الله يبارك. شحال الكوبلا راهي هادية؟ 2021. رقم الهاتف عندكم؟ كاين هاوي كاين. مالك نعطيكم رقم الهاتف تاع صاحبو، عنده ال ordinaire ثاني هنايا. هم 200,000 هم واجدين. 200,000 الحبة واجد. Ordinaire في ال jaune. شحال ال numéro تاع خويا؟ 07 07 95 95 27 27 59 59 29 29. المهتم يتصل. نعاود. لا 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 ماشي مخيوط. الله يبارك. راني جاي سيدي علي. وال blanc dominant شحال راهو؟ صاحبنا هذا. هو صاحبنا نعرف. Ça va خو. نعم؟ طالب 200. في مالها هذيك؟ مال هذايا blanc dominant. طالب 200,000. صح اخو، بارك الله فيك. برعاية شمنديفير الحراش today. شحال راهو لك؟ ياك راهم يقولوا 30. الله يبارك. هذه خدمة العام اللي فات وطاحت. جناحها ولا مريش. جناحها. طار لها جناحها. طاح رجليها بيوض. الله يبارك يا. واش ساوموك فيها؟ واش ساوموك؟ المال حوالي 150. هذه خدمة العام اللي فات. الله يبارك يا. هاي تبطاي في المال يا. والمال هذا قلت طاولك 450. 400 400. بارك الله فيك يا. حراش يا اخي. حراش. الحراش توداي، يعطيك الصحة اخو. بارك الله فيك. الله يبارك. couple frisé du nord ما شاء الله 2021 انتاج تاع خويا. الله يبارك. واش من جهة خويا؟ واش من جهة؟ راهم في بوزريعه. بوزريعه. سيدي علي. رقم هاتف ما عندهمش. ما ساوموكش. ساومونا 11. ساوموك 1100. اتصل بالسوق. السومه قال لك ساوموه 11000 دينار جزائري. بارك الله فيك حبيبي. الله يبارك. Yorkshire mâle هذا يا ال Yorkshire. الله يبارك ما شاء الله. قلت لي عنده عين واحدة مسكين. وشحال ساوموك فيه هذا؟ حوالي 500. 500000 2020. راك تنتج منهم شوية ولا تنتج في الانتاج ديالك؟ انتاج ديالك؟ تاع صاحبي. الله يبارك. باقي تاع جمعية ولا وحده؟ ها؟ والله ما بين بسم الله مشان. الله يبارك يا. Yorkshire ما شاء الله. يعطيك الصحة اخو. لا مزيان اخو. l'hippochrome. ما انا خاطر نصيد فيه واحد صبتو orange هكذا. ماكله بالك. ماكله هذه. صبتو orange. ثلاثة عنين زوج لقيتهم orange ماشي واحد. الله يبارك. هذا mâle. شحال عنده cage؟ امين. خادم مع كناريا. الله يبارك. ولا قال لي خادم. نعم خويا. راني جاي. مول السير الاحمر. راني نحوس عليه. ها. هذه عشية في اليوتيوب. ان شاء الله يا اخو. ان شاء الله عليك. ان شاء الله. كاش صداقه منا يا. كاش صداقه اليوم. معليش. يعطيك الصحة. pâtirouge هذا. pâtirouge. شحال السومه تاعو هذا؟ 200000 على ربي. عنده عام عامين ان شاء الله. بارك الله فيك. تاع هذا تاع cage هذا بس ما كون على بالنا ماشي مباقي برك. انا نعرف مولاهم قلت لك شفتو déjà وكاين les vidéos بال bague في D15 à l'époque. يعطيك الصحة اخو. بارك الله فيك. ما خير خويا. خويا السلام عليكم. مقنين الزين يا. ça va يا اخو. عبد الرحمن. شحال راهم مقنين عند خويا؟ 700. 700,000 المقنين عند خويا عبد الرحمن. ها شوف بعينك يا مواطن، شوف بعينك. ها 700,000. ابكي على زهرك ابكي. ça va يا اخو. وصلنا رقم الهاتف ولا كلا؟ وصل لي رقم الهاتف. 05 51 15 66 66 69 69. مهتم يتصل. هاوليك الزاوش صوت وصورة. لي عينيه normal. عندك في مالات هذوما lutino زيروش في زوج. هذا mâle. ال mâle. هذا ماشي lutino. ماشي lutino هذا. لا femelle lutino هذا. صحيت femelle lutino 6,500 فيها، وال mâle زيرو جاني نشوف فيه مليح ماشي lutino. mâle mâle ordinaire زيروش. راني جاي. بارك الله فيك خو. مول المقنين كاع كفلو. غدوة اليوتيوب. تاع العام هذا الزهوش. الله يبارك. شحال سومك فيه خو؟ عطاو لي فيه 600. عطاو 600. عنده numéro téléphone؟ عنده numéro téléphone؟ ما عندوش. ما عندوش. يتصل بالسوق. الحراش اليوم. صح حبيبي. الله عليه. بارك. Gloster. شحال سوموك فيه هذا 2021؟ 450 على برا. شحال طالب فيه انت؟ 650. 6.5. عنده 9 شهور في عمره. 2021 جلوستر. او جاي وجه هذا. ايه جلوستر consort. يعطيك الصحة اخو. رقم الهاتف ما عندوش. Marqué 05 05 60 60 16 16 79 79 92 92. مهتم يتصل. بارك الله فيك. فيك بارك اخويا. السلام عليكم l'équipe، لاباس؟ شحال راك blanc dominant؟ 4.5 طولنا فيها. 4.5 في زوج. في زوج couple. الله يبارك. هذه demi-yeux rouges. ما كاش demi-yeux rouges يا اخو. هما يقول. لا ما يقولوش، ما زلت ما تتبعهمش. ما كاش demi كاع. Porteur. فرات. او لا 1100. والمقانن هادو شحال عندهم؟ هذا عطاونا 11. عطاو 11 في المقنين هذا. هذاك عطاو لي 12. هذا ما كناش. عطاو 12. الله يبارك. وهذا شكون؟ هذا هو الطيور. ها هو الطيور في السوق يدور ويجيب اخبار العصفور. ماشي في السوق يدور، في اليوتيوب يدور. وكاين même هاوي، كاين même page تاع فيسبوك. مرحبا بكم. الله يبارك. الاسم كيف كيف، هاوي الطيور Birds Passion. ان شاء الله. السلام عليكم. نينو femelle طالعه مقنين هذه. مربيه. الله يبارك. شحال طالب فيها اخو؟ طالب فيها 500. 500,000. 400. عندها رقم الهاتف؟ ما عندهاش. ما عندهاش. اتصل بالسوق الحراش اليوم. بارك الله فيك. اليوتيوب. السلام عليكم. فيسبوك يطلقوهم يقول لك الاسعار تاعهم شحال. Noir blanc. Les femelles عندك برك غير هذا mâle. Les femelles غير هذا ال mâle قلت لي خارج كاردينال. الله يبارك. ساوموك 3.5. عندك رقم الهاتف؟ نعطيك رقم الهاتف. شحال ال numéro تاع خويا؟ 05 05 56 56 11 11 48 48 53 53. مهتم يتصل. بارك الله فيك خويا. انا برج كيفان. برج كيفان؟ انا برج كيفان. واش من جهة؟ جيت فوردلو. فوردلو صح. Artisanat بالمراد. صحيت حبيبي. بارك الله فيك. من داك نشوف في اليوتيوب انا هذا. الله يبارك. Abonné عند هاوي الطيور. مرحبا بك خويا. يلحقك كاع جديد، كل جمعه يلحقك جديد. الله يبارك. شحال في عمره هذا السوره موزمبيق؟ 3 سنين. سومو شحال؟ اليوم مازال ما سموناش، هذا وين جينا. الله يبارك. الجمعة اللي فاتت عطاونا 5.5. شحال تبيع انت؟ دايرو 650. على ربي ان شاء الله. وهذا الفريخ؟ الفريخ عنده 3 شهور يا. 3 شهور قلت لي راهو يغني و 3 mois يغني ما يسكتش يا. الله يبارك. ما شاء الله. خويا بارك الله فيك ويجيب ربي يجيب السوق خالتي. يعطيك الصحة خويا. يعطيكم الصحة انتوما. كنارية هدية. هذه ديها لازم تخدمها وسام. لازم الدوش ديني. الله يبارك. شحال عمرو الفيو هذا؟ 4 سنين. 4 سنين ما شاء الله. شحال سوموك فيه؟ ماشي البيع يا خويا. الله يبارك يا خويا. الله يبارك. يعطيك الصحة خويا. والراهي ندور ما كاش. ما لقيناش المرأة. الله يبارك. السلام عليكم. Femelle تاع كاجا زايدة في اوت قلت لي 2021. الله يبارك. شحال سوموك فيها؟ شحال؟ 750. طاق 750. عندها رقم الهاتف؟ Marqué. شحال ال numéro تاع خويا؟ 0794 0794 87 87 99 99 30 30. مهتم يتصل يا اخو. بارك الله فيك. ربي يوفقك. يعطيك الصحة.